ربيان مشوي مع العيش بالخضار. ناخذ الربيان الجامبو وننظف سلسلة الظهر. ناخذ الربيان ونحطه بكيس النايلون. ملعقة زنجبيل مثروم. نستخدم الجيبوتلي، وراح استخدم الكاجن، وراح استخدم الهالبينو بالفلفل. راح نحط شوية اللي هو الهالبينو، ما نكثر لان هذه البهارات فيها بعد نسبه من الملح. دبس الفليفله، عصير ليمون، راح نضيف زيت روزماري. راح نتركها تتبل لمدة نص ساعة. زيت روزماري أو زيت زيتون، بصل مكرمل، هيل ودارسين، خضار مجمدة، خضار مفرزنة. ضفت العيش الأسمر وقلبته شوي، ضفت عليه ماي سلق الدياي، وبعدها ضفت الملح. راح اشوي الربيان على الجهتين. راح احط الثوم والبصل وشرايح الليمون، وراح اغطيه خليه يتبخر. عصير ليمون.